صباح النور عليكم، كي صبحتوا مزيانين؟ واخيرا واحد الفرحة، يا سلام. الصالون ما شاء الله وصل. المهم عرفتي البارح ما جاو حتى لديك 11، 11:30 د الليل حطهم لي. اليوم عاد غادي يجي باش يركب ال rideau ويفرش ليا الصالون. بالنسبة للبنات راني انا درتو كله coffre، ما شاء الله درتو coffre. عرفتي واحد الفرحة راه واخا تتفرشي، عرفتي تتفرشي الدار كاملة، قال لك الدار كاملة كوم والصالون كوم ثاني يا اختي. والله عرفتي هادو السيدات هادو عزلتهم على الذوق ديالي. المهم نتوما مشيت عزلتو على ذوقي كلشي، يعني انا ماشي من داك النوع نقول له دير اللي بغيتي. هادو حتى هما عزلتهم، اي حاجة اي لمسه من اللمسات انا اللي اختاريتها. المهم ديك الساعات غادي نخليكم منين غادي نبارطاجي معكم الصالون في الاخير. OK يلا. ايوا جيت يا البنات نوريكم الصالون قبل وبعد، ودابا غادي نختم معكم داك الترند كيف كانت كيف صارت. بسم الله ما شاء الله، يا ربي تسهل على كل واحد يا حنين يا كريم. والله الا لا دعوه من القلب للقلب، قولوا امين لعلها تكون ساعة استجابة. راه باش تديري شي حاجة وتفرحي راه كوني متاكدة بانك شحال من حاجة نقصتيها من راسك، نقصتيها من حياتك وصبرتي عليها باش توصلي لهذا الشيء. ولكن الاغلبية ديال الناس اللي في قلبهم في الحسد تيشوفوا غير النتيجة، ما تيشوفوش شنو داز عليك، ما تيشوفوش اللي خدمتيه والطورنو اللي خدمتيه والسوايع اللي زدتيهم، حرمتي راسك من ال congé من البحر، حرمتي راسك من الكسوة من الماكلة باش توصلي لهذا الشيء باش عاد تبرعي راسك. المهم هنايا بغيت نوريكم كيف كان منين جاو الخدامة بداو يصوبوا لي باش تتعجبني الخدمة ديال هذا السيد اللي انا خدمت عنده الخدمة نقية ونقي لواحد الدرجة ما تصوروش، لدرجة ان كلشي تي emballer، يعني خدموا لي في المحل ديالو واخا جابوا لي في الهوندا، يعني تيديروا له السلوفان. هنايا دار له هاد اللعيبة هادي باش واخا يكونوا الباز يكونوا الدراري يكونوا هادي ما يهربليش، زاد ليا هادي قال لي باش ما نهربلكش، زاد ليا هادي هنايا. اهلا وسهلا البنات، دابا غادي نبارطاجي معكم الصالون ديالي. شحال ديال الكومونتيرات، علاش déjà عندك الرومي في البيت الاخر، وعلاش زدتي واحد الرومي اخر، كان عليك ديري البلدي، علاش شريتي زربيه بلديه وانت عندك الرومي، كان عليك ديري موكيت. غادي نجاوبكم على هاد الاسئلة كاملة. ودابا غادي نبارطاجي معكم البيت كامل. الله يسهل على كل واحد اللي في نيته شي حاجة، الله يعطيها له، اللي ما عنده دار وباقي كاري الله يسهل عليه بداك الشيء اللي تيتمنى. كلشي قريب عند الله، حتى حاجة ما صعيبة، كلشي قريب عند الله سبحانه وتعالى. غادي نبارطاجي معكم دابا الصالون ديالي وقولوا لي كيفاش جاكم. انا بعدا عجبني ومقتنعه به ودرتو على شهوتي. وغنقول لكم قال لك علاش درتي المخد هكا، وعلاش درتي هذوك المخد، وعلاش درتي الرومي وما درتيش البلدي، وعلاش شريتي زربيه بلديه مع الرومي. انا نقول لكم كل شيء دابا نبارطاجي معكم. OK يلا. اول حاجة هاد الغرس هذا اللي جبته من دارنا ما شاء الله، غرس طبيعي، انت عجبني الطبيعي. دابا غادي شوفوا ليا ها هي الزربيه، شتي شوفوا راه واخا زربيه بلديه كما تتقولوا تتمشي مع الفراش بلدي، الا وراها حلوة ومأنتكه وموديرنه وشهوة منها. شوفوا les traces ديال الاخر دوزت عليها aspirateur، دابا les traces ديال الرجلين حرير. علاش اختي انا غادي نوض ندير موكيط اللي اختي تيكرم وتيبس وما سخونش، تحطي عليه رجليك بحال اللي حاطه رجليك على الارض. علاش اختي عليا اختي الزربيه هكذا تتبقى شهوة منها. وزايد نقولوا لي ماشي راها جاية مع الصالون، شوفوا ماشي جاية مع الصالون تتحمق اختي. ما كاينش حسن من زربيه الحرير الصراحة، تعياو تقولوا لي والله تعياو تقولوا لي اختي الموكيط رخيص و à part انه رخيص ولا غالي اختي، بارد بارد وتيكرم تيبس وتيرقدوا له داك الشعر ديالو تيرقد تيولي مشينو. قلتوا لي علاش درتي الرومي وانت déjà عندك الرومي. الصراحة بيني وبينكم، اولا حيت فيه ال coffre، تنحتاج ال coffre بزاف، يهز ليا بزاف، الدار عندي صغيره، يهز ليا كل شيء. اولا ال coffre. ثانيا اختي الدار ديالنا حنايا عندنا دايرين كل شيء بلدي، عرفتي كل عام خصنا نبدلو الطلامط، تيطلعوا في الراس، كل عام خصنا نبدلو الطلامط. هذا simple وحلو، ما تيطلعش في الراس ابدا، ما يطلعش في الراس ابدا. ما عمرك تقولي خصني نبدل الطلامط ولا خصني نبدل الوسايد ولا، مهم شي حاجة simple وبيضه ما تطلعش الصراحة في الراس. كاينه ولا ما كايناش؟ والناس اللي قال لك علاش درتي هاد الوسايد، شوفوا لي اختي هاد الوسايد، شوفي لي اختي هاد الزواقه واش ماشي راحة نفسيه؟ شوفي لي اختي هاد الزواق واش ماشي الراحة النفسيه؟ قولي لي. هادو اللي ما عجبوكمش، هادو قال لك كان عليك ديري ال marron. اولا انا ما تيعجبنيش ال marron، ال marron تيجيني لون اكتئابي، ال marron تيجيني لون اكتئابي، يعني ال marron عمركم تشوفوني لابساه، ما تنلبسوش وما تنتفايلش بيه وما تيعجبنيش. وتيديروا ال fauteuil، تيديروا الناس ال marron، تيديروا داك الذهبي، دوك الوسايد اللي ذهبيين. اختي انا بغيت نكون شي حاجة مختلفة على الناس، انا بغيت ندير شي حاجة لداري تكون مختلفة على الناس. علاش اختي انا ندير ال marron؟ ما تنتفايلش به وما تيعجبنيش وما تيدخليش راسي. وعلاش غادي ندير اختي انا الوسايد الذهبيين كلشي مطلص بيهم؟ ما تعجبونيش اختي. انا الزرق شنو نقول لك، الزرق وهاد الوريضات هادو عطاني الراحه، عطاني واحد الراحة نفسيه، عطاني العين تتفاجى، غير تنشوف في الصالوني العين تتفاجى، فهمتي؟ وعلاش اختي غادي ندير انا الموكيط؟ حيت انا عندي الرومي وندير انا الرومي وندير الموكيط اختي بارد كارم يابس، تيدوز والو، تيكرم والشعر ديالو تيطيح وتيبس، تيولي حسن تبقاي غير في الارض ولا تبقاي داك الموكيط. اختي زربيه د الحرير حلوة ومأنتكه. اجي جي شوفي لي، شوفي الحلاوه، شوفي مأدبه، واش ما مأدباش؟ مأدبة يا اختي. ها انت، ها يلا قولي لي كي جاك الصالون. ودرت هاد البوفه هنايا، يعني منين نكون غادي ندير نخوي اتاي ولا شي حاجة تجي هنايا اللي يجلس هنا. الطبلة بقات ليا غير الطبله، عاد غادي نقلب نشوف شي موديل يعجبني باش نجيب النجار ويعبر ويصوب لي. باقي ما عنديش شي موديل في راسي، هذيك الساعة عاد نقلب ونديرها. ايوا اختي هكا simple وبيض وحلو، ما يطلعش في الراس. كل مرة خصني ندير طلامط جدادين. الزربيه يا اختي كما شريتها كما غادي تبقى من دابا 10 سنين، 10، 20 عام، 30 عام، 40 عام، راهم عندنا 20 عام وغزالين شهوة منهم. ندير انا اختي الموكيط؟ لا الحبيبة ديالي. المهم هذا هو هادشي اللي كاين، بالصحة والراحه. قال لك دابا جارتي هي عندها الشغل غزال، ناضت قال لك دارت هادي، شافتها من ديك هاك امك هاك بواك، ماشي هذيك هاك امك هاك بواك. شوفوا عاد ناضت ولات دارت وحده اخرى، شوف ناضت عاد دارت وحده اخرى ديالها، وهذه قال لك مشات شافت ديك هاك امك هاك بواك. والله العظيم ودي، وانت راه هي اللي خصها تجي تتعلم منك، ماشي. طالعه تبارك الله، عرفتي بيناتها طالعه قداش، قلت والو نصاوبها. تيديروا ال buzz وصافي. ويلي خدمتك اختي غزاله وشغلك غزال، ما لا يعلى عليه. انت عاد ماشي عرفتي المسكوت. والله الا وهذيك هي اللي خصها تجي تتعلم منك. دابا هذه فيها جوج كيسان ديال الزيت. وييه جوج كيسان الزيت، جوج كيسان السنيده، عاد ما درتش انا جوج كيسان السنيده. شو كي دايرة غضبانه. اربعة د البنانات. ربعه البنانات. البنانات كان تبقى شايط، كاين اللي شايط لها حتى هي كل حالته بحال. وكان كليتيه حسن لك. ضاع، قلنا ندير نستغل، حتى هي قالت لك لا صدع لكم البنان نديروه. ايوا ساعه. صافي هذاك سوقها خاوي، انا كاع ما تتعجبني، كاع ما تنتبعها، والله ما تنتبعها. شوف ويلي هذاك. ودابا شنو غديري هذه؟ دابا هذه شنو غديري؟ ربي تسمح لنا، اش غندير بها؟ لوحها. ويلي تلوحيها. فين نديرها؟ ها انتم شوفوا شوفوا شوفوا، قال لك هذيك شافتها من هاك موكا كباك. شوفوا الوصفه، شوف ويلي على هاد اللوحة كاع جات خايبة كاع. ما غاديش نصاوب هذا صاحبي. ايوا وعدي وعدي. كل ما نلوحها شنو ناكلها صافي، ما فيها ما يتكل، ما فيها ما يتكل. ما فيها ما يتكل. واش شتي؟ عامرة يدام. عامرة يدام، فيها جوج كيسان الزيت قالت لك دايرت، وعاد الاخر وعاد اربعه الاخر. اي اي اي. شتي ما فيها ما يسكن، ما فيها ما يسكن. شتي. عندك تاكليها عندك. حمرا بالزيت. عامرة بالزيت، عامرة بالزيت يا صاحبتي. شوفي مسكوت. شو مسكوتك غزاله تبارك الله. ايه يا رجاء. انت شوفي. شوفي ما شاء الله، شوف ها. ما فيها لا يدام لا والو. والله الا ما شاشة. واش داك اخيتي لهادي؟ هذا قال لك واش داك لهادي؟ تبع امك وباك. ها ويلي تبع امك وباك. ها ويلي لا رجاء، الله الا لا ضحكتني هاد المسكوته، والله الا. ولدي. المهم عيطت لي جارتي قالت لك اجي تشوفي التبهديله اللي درت في هاد المسكوته. المهم هي ديك حلفت عليا، قالت لي انا نعمر لك اتاي، قلت لها لا، حلفت عليا، قلت لها والله ما تعمري لي شي اتاي، صافي عطاتني اللبينه. وهنايا جبدت لي هاد الشميعات، كانت شاريه باكية ديال الشميعات، جبدتهم عطاتهم لي حيت عارفاني مولوعه بالشمع. ايوا صافي هي هذيك. المهم البنات هانتوما مشيت لعندها كليت الطرف ولصقت فيا هادي، قالت لي والو والله تتديهم. عطاتني قلت لكم هاد الشميعات هادو، عارفاني تنحماق على الشمع. وهذا لقيتو عندها حاطاه ديكور، قلت لها اريها صاحبتي راني غادي ندوب الشمع، ندوبو ونعمرو في الكيسان، جيبي لي عطيني شي كاس. عطاتني هذا، قلت عطيني شي كاس غادي ندوبها لك ونصوبها لك ونحطها لك هنا ونعطيها لك. صافي هادي جبتها لها، غادي نصوبها لها ونعطيها لها مع دوك الشميعات اللي عندي صوفر اللي قلت لكم، غادي ندوبهم ونعمرهم في الكيسان. ديك الساعات قلتوا لي بارطاجيو معايا، ديك الساعات غادي نبارطاجيهم معكم ان شاء الله. صباح النور عليكم البنات، درتو شي قهوة ولا لا؟ عرفتي انا القهوة تنقطرها وضروري نخلطها مع الحليب، حيت راه ما تنقدرش الصراحة نشرب الحليب بوحدو يدير ليا النعاس، وما تنقدرش نشرب القهوة بوحدها تتجيني قاصحة، واخا ماشي صحية القهوة والحليب ما عندي ما ندير. عرفتي راني بغيت نقص السكر، ما عرفتش كيفاش وما قديتش. قولوا لي كيفاش نتوما نجحت معاكم الطريقة، الناس اللي قطعوا السكر عاودوا لي كيفاش قطعتوه. هنايا اختي تشهيت زيت العود الجديدة اللي شريت نديرها في هاد الطويجين. هنايا خديت 3 د الكوميرات، فايتين قلتوا لي مالكي هذا هو الريجيم، واخده 3 د الكوميرات، هاد 3 د الكوميرات ناكلهم على 3 ايام نسخنهم وناكلهم. علاش؟ حيت فوق ما اختي تمشي للمخبازه ما تيرد لياش 4 ريال يا اختي، تيقول لك ما كاينش الصرف، ما تيردليش 4 ريال، ما تيردليش 2 ريال، ما تيردليش 6 ريال، تيقطع فيها درهم. اللهم تندي 3 تتبقى عنده 2 ريال ديالو تتبقى عندي ولا ديالي تبقى عنده. المهم شوفوا يا اختي الكوزينة كيفاش صبحت تتغوت بالله وبالشرع. ايوا قلت والله ما نقيش شي حاجة حتى نفطر ونرد المزاج لراسي. وهنايا القهوة اختي هي تزلعت لي، تكبت لي على الفرنو، غنفطر اختي عاد دابا غادي نوض نبالي بهذا الشيء. ايوا كنت بارطاجيت معكم منين قلت لكم الزربيه جابوها لي موديل قديم، زواقه قديمة وحالتها حاله ومسخه ورديتها. ايوا قلت لكم مع من جاو، يعني تنبغي نحمس العيالات اللي تيحشموا على شي حاجة تيشوفوها من حقهم وتيحشموا وما يردوهاش، خصوصا ان بزاف ديال الناس قال لك والله حنا ما نقدو نردوها، غادي نحشموا غادي نشدوها. هذيك قالت لك ايوا مع من جاو عالمه فلك ولا تتصنعي الدواء. ايوا الحبيبة ديالي شنو نقولوا، شنو هو الانجاز الا كنت انت عالمه فلك وتتصنعي الدواء واللي جاي يديرها بيك، يديرها بك كحل الراس ويديرها بك بنو ادم. شنو الهدف ديال، شنو هو هذا الانجاز الا كنتي تتصنعي الدواء واللي جاي يديرها بك؟ ايوا يا الحبيبة ديالي انا عندي بالنسبة ليا شي حاجة فايته عالمه فلك وفايته انني تنصنع الدواء. انا حبيبتي تنقرا بنادم وما تنحشمش على حقي، ونجبد حقي من فم السبع ومن فم الغول ونقول لهم هذا حقي، فهمتي؟ وبنادم تيوقف قدامي تنقراه، تنعرفو واش تيكذب، واش باغي يضحك، واش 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 بزاف د الحوايج. وهذا بالنسبة ليا هو اكبر انجاز، انك ما تتكونيش سهلة، اللي قلب عليك تيلقاك. ها انا ما تنجبدش العيب وما تنتعدى على حد، ولكن بدراعي قد دراعي قد فمي. تحياتي. ايوا ها انتم الكوزينة كيفاش رديتها تبارك الله، والله الا لا الراحة النفسية. دابا عاد ارتاحيت، الشميشه داخله تبارك الله كما تتشوفوا. ايوا فهمتي الحبيبة ديالي انك منين تتكوني تتقراي بنادم وما تتخليش بنادم يضحك عليك، تيكون هذا اكبر انجاز. صباح النور عليكم البنات، درتو شي قهوة ولا لا؟ عرفتي انا القهوة تنقطرها وضروري نخلطها مع الحليب، حيت راه ما تنقدرش الصراحة نشرب الحليب بوحدو يدير ليا النعاس، وما تنقدرش نشرب القهوة بوحدها، تتجيني قاصحه، واخا ماشي صحية القهوة والحليب، ما عندي ما ندير. عرفتي راني بغيت نقص السكر، ما عرفتش كيفاش وما قديتش. قولوا لي كيفاش نتوما نجحت معاكم الطريقه، الناس اللي قطعوا السكر عاودوا لي كيفاش قطعتوه. هنايا اختي تشهيت زيت العود جديدة اللي شريت نديرها في هاد الطويجين. هنايا خديت 3 د الكوميرات فايتين، قلتوا لي مالكي هذا هو الريجيم واخده 3 د الكوميرات. هاد 3 د الكوميرات ناكلهم على 3 ايام، نسخنهم وناكلهم. علاش؟ حيت فوق ما اختي تمشي للمخبازه ما تيرد لياش 4 ريال يا اختي، تيقول لك ما كاينش الصرف، ما تيردليش 4 ريال، ما تيردليش 2 ريال، ما تيردليش 6 ريال، تيقطع فيها درهم. اللهم تندي 3 تتبقى عنده 2 ريال ديالو تتبقى عندي ولا ديالي تبقى عنده. المهم شوفوا يا اختي الكوزينة كيفاش صبحت تتغوت بالله وبالشرع. ايوا قلت والله ما نقيش شي حاجة حتى نفطر ونرد المزاج لراسي. وهنايا القهوة اختي هي تزلعت لي، تكبت لي على الفرنو. غنفطر اختي، عاد دابا غادي نوض نبالي بهذا الشيء. ايوا كنت بارطاجيت معكم منين قلت لكم الزربيه جابوها لي موديل قديم، زواقه قديمة وحالتها حاله وموسخه ورديتها. ايوا قلت لكم مع من جاو، يعني تنبغي نحمس العيالات اللي تيحشموا على شي حاجة تيشوفوها من حقهم وتيحشموا وما يردوهاش، خصوصا ان بزاف ديال الناس قال لك والله حنا ما نقدو نردوها، غادي نحشموا غادي نشدوها. هذيك قالت لك ايوا مع من جاو عالمه فلك ولا تتصنعي الدواء. ايوا الحبيبة ديالي شنو نقولوا، شنو هو الانجاز الا كنتي انت عالمه فلك وتتصنعي الدواء واللي جاي يديرها بيك، يديرها بك كحل الراس ويديرها بك بنو ادم. شنو الهدف ديال، شنو هو هذا الانجاز الا كنتي تتصنعي الدواء واللي جاي يديرها بيك؟ ايوا يا الحبيبة ديالي انا عندي بالنسبة ليا شي حاجة فايته عالمه فلك وفايته انني تنصنع الدواء. انا حبيبتي تنقرا بنادم وما تنحشمش على حقي، ونجبد حقي من فم السبع ومن فم الغول ونقول لهم هذا حقي، فهمتي؟ وبنادم تيوقف قدامي تنقراه، تنعرفوا واش تيكذب، واش باغي يضحك، واش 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 بزاف د الحوايج. وهذا بالنسبة ليا هو اكبر انجاز، انك ما تتكونيش سهلة، اللي قلب عليك تيلقاك. ها انا ما تنجبدش العيب وما تنتعدى على حد، ولكن بدراعي قد دراعي قد فمي. تحياتي. ايوا ها انتم الكوزينة كيفاش رديتها تبارك الله، والله الا لا الراحة النفسية. دابا عاد ارتاحيت، الشميشه داخله تبارك الله كما تتشوفوا. ايوا فهمتي الحبيبة ديالي انك منين تتكوني تتقراي بنادم وما تتخليش بنادم يضحك عليك، تيكون هذا اكبر انجاز. اهلا وسهلا البنات، اش اخباركم؟ عرفتي نقول لكم على هذا التعليق هذا قتلني بالضحك. قال لك عيقتي نطلع الفيسبوك نلقاك، خاصك طبيب نفسي. ضحكني وانا نصيفط له ديك الضحكة جالسة تنضحك، هو يرد عليا قال لي بصحتك راكي عزيزه، كي تيعجبني النقا بزاف، كتعجبيني نقية بزاف، وقيلا نجي نخطب. هنايا باش تعرفوها الناس راه تيقول لك اللي ما لحق العنقوب تيقول عليه حامض. دابا ما بقيتش خاصني طبيب نفساني دابا ما بقاش خاصني طبيب نفساني، دابا خاصك تجي تخطب. وباز البنادم والله العظيم الا باز. المهم ما علينا البنات، كما شفتوا نط اختي البيت النعاس ضروري تنضربو ب aspirateur. المهم فعوض ما غادي نحيد داك ال couvre-lit وغادي نطلع اما نشمشو اولا نفضو ولا هادي اختي تندير ديك aspirateur، الرحمة ديال الله صافي. وضروري انا البيت النعاس ديالي ضروري نمسحو من الغبرة. شوفوا البنات راه من اسباب الاكتئاب والطاقة السلبية وبنادم مسخسخ ومدقدق وهو الوسخ والعفن والركاين اللي معفونين ومغبرين. ضروري مسحي الغبرة، ضروري مسحي الغبرة، دوزي aspirateur، شطبي، جفي، حيدي عليك العكاز، بدلي عليك دوك الحوايج اللي كنتي ناعسه بهم وفيهم الريحة د النعاس وفيهم الريحة د العكاز، حيدي عليا داك الشيء ونوضي مسحي الغبرة. انا راه عندي كلشي نقي تيشقشق وكلشي هكا تنمسحو اختي، راه تلقى واحد الطاقة ايجابية. ايوا الحمد لله والشكر لله. قلت لكم البنات عندي فن الرد. شحال من وحده قالت لك عندك فن الرد. منين انا بعدا عمري ما تسوقت للبشر، وعمر هضرتهم ما كانت تهمني، ومعمر الراي ديالهم كان تيهم. البنات شوفوا لي الخرشف ما شاء الله، شي الخرشف البلدي كيفاش تيجي. عرفتي هذا ما سلقتو ما والو يا البنات، ما سلقتو ما حتى حاجة. مالفه اختي هذاك اللي تيكون غليظ قداش مالفه تنسلقو. هذا يا اختي داب بوحدو، منين تتكون الخرشف بلدي صافي تنلوحو مع الدجاج. وفايته سمعت واحد النصيحة قالت لك الا بغيتي المرقه ما تجيش خضرة بالخرشف الربيع، يعني ما تلوحيش فيه، يعني يجي الربيع بحال هكذا، يجي الربيع هكا مربط باش ما تيرخيش هذيك الخضوره في المريقه. تنظن بركة عليا يا اختي. ندير الحامض مصير فوق منه. كنتو نتوما بارطاجيتوها معايا قلتوا لي تيجيب الحامض مصير والزيتون. الزيتون راني جبتو، راني باقا ما صوبتوش. غادي ندير غير الحامض مصير اختي وندوق نشوف كيفاش هذا المذاق ديال الخرشف مع الحامض مصير. هانت شتي، عرفتي شحال كثرت هاد البصله زعما كاين باش تجيني المرقه مدغمره. ايوا هذا ما كان. ايه عرفتي شنو نسيت؟ نسيت مطيشه يا اختي، مطيشه ما درتهاش فيه. المهم بصحة والراحة.